إذا حل الهم وخيم الغم واشتد الكرب وضاقت السبل وبارت الحيل، نادى المنادي يا الله يا الله، لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم، فيفرج الهم وينفس الكرب ويدلل الصعب. الله جل وعلا قال: فاستجبنا له ونجيناه من الغم. إذا اشتد المرض بالمريض وضعفت جسمه وشحب لونه وقلت حيلته وضعفت وسيلته وعجز الطبيب وجزعت النفس ورجفت اليد ورجف القلب، انطرح المريض واتجه إلى العليل الجليل ونادى يا الله، فزال الداء ودب الشفاء وسمع الدعاء. الله سبحانه وتعالى قال: وأيوب إذ نادى ربه إني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين، فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وأتينا أهله ومثله معه رحمة من عند الله وذكرى للعابدين. أقول لكم لنعود إلى الله في وقت الشدة وفي وقت الرخاء.